الله يسعد مساكم يا غوالي. سكرنا هالمحل وقلنا يلا على البيت، طلعنا بهالمكرو بركنا جنب الشباك عم نتفرج على البنات. الله وكيلكم شي بشق الراس. ما لكم غير اجتني مكالمة مين رفقاتي، شو بتكون؟ قال تعال عازمينك على مشوار على اوروبا رقم 2. اوروبا رقم 2 فرض ضربي، اوروبا رقم 2. تعال زين. نزلت من هالمكرو وشفت الشباب، احلى غوالي يا شباب. كملنا مشوارنا على الإمارية، الإمارية مسمين لي اياها اوروبا رقم 2. فتنا بالإمارية ونط عمكم فتوح ليجيب لنا بيتزا، وريتها ما كانت جيبي. جاب لنا بيتزا من عند عمكم بالإمارية، وبيتزا شي بشق الراس يا شباب، الله وكيلكم طيبين. فتنا على الحارة لناكلها بقى، بتعرفوا انتو لناكلها شغل خواجات بالشوك. قلنا لوين شو انا مبين مبين من منظري مو خواجة. زتات الشوكة عملتها هيك ولهط لهط. الله وكيلكم كل لقمة اغص فيها، اغص اغص، ما حسنت اكمل اللقمة، ما طلعت من عينه. خلصنا هالبيتزا اكلناها نصها وكبينا نصها لاني ما حسنا نكملها من كتر ما غصينا. كملنا مشوارنا والله يا شباب، وكملنا مشوارنا على الإمارية. عم اطلع على البنات ومنبصبص على البنات، شي بشق الراس. الله وكيلكم بجننوا يا اخي، ما في احلى من هالبنات بهالدنيا. بعدين طلعت هيك على الجو، الله وكيلكم ما عاد توفي معي يا اخي. انا بصور ومستلم هن عم بيطلعوا على البنات، قلت لهم سيك سلمني التصوير، بلاش انا ابصبص يمين شمال يمين شمال، كل وحده تمشي تمر من قدامي. قسما بالله شيء الله وكيلكم شيء بشق الراس. كملنا هالمشوار، وقفنا لناخذ صور باخر الاماريه عند الدرجات، وسوينا حالنا على اساس انه عم بيصورنا صور، وطلع بيصور فيديو. قلت له الله يوفقك عم بتصورنا فيديو، مالكم بالطويل لكم بالقصيره. المهم كملنا مشوار هيك، بعدين هون عمكم فتوح وقفنا عند جامع الاموي، قال لي اخذنا فيديو للذكرى. هو اول مره بحياته بيجي على جامع الاموي، شمس العالم فينا، الله وكيلكم العالم شمست فينا. صار يلف هيك يلف هيك يلف هيك يلف هيك. قلت له وبعدين انا فرض ضحك، العالم صارت تطلع كلها فينا، شو اول مره بتشوفوا الجامع الاموي بحياتكم؟ كملنا المشوار هيك يا شباب، الله وكيلكم عمكم قبل مره دق على صدره عزمنا على فول. وقفنا عند ابو الفول، فولاته شي بشهي. صبرنا طاسه الفول، إيه ما حطينا هيك وبلشنا اكل. اكلوا الشباب فولاتهم، تموا اللي معي انا عم باكل هيك شو من كان عم بتمزمز مزمزي. ما لكم شباب الا سطلوا لي على الطاسه، بلشوا اكل اكل شرب، خلصوا لي اياهم. يعني لا تهنت لا تهننا بالاولى ولا تهنينا بالثانيه. ما لكم فيها يا جماعه. كملنا هيك مشوارنا ونفتنا بهذا المكان، مكان بشرفي شيء بشق الراس. الله وكيلكم مكان بجنن. قد ما بجنن المكان، عندي الالبوم تعبى كله صور، عبيت البوم كامل صور بهذا المكان، كل صورة أحلى من الثانية يا جماعة. كمان هيك عم بتمشى ومندور ومنلف وبناخذ فيديوهات وبنصور وبنظبط وبنعمل وبنساوي. وقلنا لكم عم مر على هذا كله تحضير لراس السنة. إذا من هلا هيك عم يحضروا بقى شلون براس السنة؟ بنصح الكل يجي على المكان، صار قريب على القشلين. كملنا هيك قلنا ما بصير عيب، أنا عزمتهم، هن عزموني، صار لازم أنا أعزمهم. وقفنا عند عمكم عند بشارع الأمين، أفخم محل عصاير، عصير عنده شيء بشق الراس. وقفنا هيك قلنا له طلبنا ليمون جامد، ولا عمكم مرعي بده سحلب. قلنا له يا مرعي كل ليمون جامد، هو معه حق كان برد يعني لازم سحلب. قال انا بحب السحلب، انه عبي سحلب، عبينا ليمون جامد. اخر شيء طلع شيء ليمون طبيعي 100% يا جماعه، ما فيه ولا 1% غش. بنصح الكل يجي هذا المكان. يلا طلعنا راس براس، مع انه هنيتهم بالاكل بس هن ما خلونا نتهنى، بس يلا وحده بوحده. لهون بنكون وصلنا لنهايه الفيديو، وبنشوفكم في فيديوهات جديده. سلام.